السلام عليكم مناصري ومحبي شباب بلوزداد، تحية لكم وين ما كنتوا تشاهدوا فينا، ومرحبا بكم في العدد الثاني من البرنامج ديالكم تيفوزي. متواجدين اليوم في ملعب 5 جويلية اللي راح يحتضن اول مباراة ديربي لنادي شباب بلوزداد هذا الموسم امام الجار نصر حسين داي. اليوم راح نغتنموا فرصة حضور الجمهور تاع شباب بلوزداد لهذا الملعب ونسالوهم سؤال واحد: منين جا كل مناصر، باش نتاكدوا من القاعدة الجماهيرية الكبيرة لهذا النادي. السلام عليكم، انا من مفتاح وعندي جماعتي مفتاح، وكاين مفتاح بزاف يحبوا ال CRB. لا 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 لا، ها واحد منهم، ها فريد، هنا بزاف ال CRB. جيت من تيبازا، je suis un fervent supporter تاع CRB. انا اليوم جينا مشاركة نشوفوا CRB ان شاء الله، ولا ربي فيها اخي. اليوم بن طلحة جي نشوف CRB، لو كان جيت من قليعه نجي نشوف CRB. انا جيت من بليده بوقاره. يا اخو هذا وهذا وهذا، جينا كاع من دركانو ومازال ولاد حومه، كاش 5 طوموبيلات هم جايين. شلوباس اللي كانت بالوزداد هاي كاع في دركانه، دوكا دركانه كاع حمراء وبيضاء. ابو فارق الله اكبر، فارق جيت نشوف CRB. لا بوداش صح. ومختار تحب CRB، كيفاش تحب CRB؟ سيدي بن مراح les environs تاع بورتو. جينا بلديه مفتاح ولاية البليده اللي فيها beaucoup supporters تاع CRB، وتبروفي باللي صح باللي CRB هذه تاع كاع les Algériens، ماشي تاع بيلكور ولا le Saint-Denis ولا 48 ولاية كاين les supporters تاع CRB. حنا la ولاية de بليده commune شبلي، مش شبلي و CRB 48 ولاية. انا نمشي ونروح 48، عندهم les supporters في كل بلاصة. يكذب عليك لك CRB غير في بيلكور، CRB كبيرة كبيرة بزاف، وماشي من سنة ولا العام اللي فات ولا ما ملي تاسوا CRB معروفة par ولاية complète. انا من الجلباش نتفرج في ال CRB و supporter CRB ان شاء الله. الحمراء رانا ولينا وبسيطو بينا، رانا ولينا وبسيطو بينا، كاع نربحوكم كاع. رانا ولينا وبسيطو بينا، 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 كاع.